خذك هلا يا احمد. انا ما بخاف، بس انا بدي اطلع. اطلع. لا لا ما بزيادة انا بدي انا بدي زين بدي بعد يوم. انا بدي انا ما بخاف ولكن حبيبي ديت انت حياتي. شو فيك؟ ها انا بدي ها أدى زعطة يا أخي. انا بدي ما تخاف؟ لا يا أخي تجربك. شو فيك؟ انا بيموت خليه يبوسك زين. لا خليه يبوسك. خليه يبوسك. انا بدي يلا ادى عندك يلا عندك عطها. خلاص انا بدي. شو فيك؟ خلاص حبيبي تعال حبيبي تعال خلاص تعال دوش ها